جامعات النجف الأشرف، كل الجامعات نازلة اليوم، الأهلية والحكومية. أي شخص يقول جامعة مداومة هذا شيء كذب ومستحيل.